Problem number 7، square and cube. هون عم بيقلنا السؤال انه نجيب ال square وال cube لكل شي في ارقام من 1 ل 10. هيدا exercise كتير بسيط وهين، هدفه يفهمنا اكتر استعمال ال for loop وكيف بنستفيد من ال variable i تبعها. رح افتح new Word document حتى اشرح شوية افكار عليه. هو عم يسألنا نجيب ال square وال cube لكل شي في ارقام من 1 ل 10. خليني اكتبهم وبدي ارجع اذكركم، نحن دايما كتير منيح ان نحط شو في عنا given ونحط شو المطلوب حتى نطلع عليه ونستنتج formulas. مثل وقت ال prime numbers حطيت ال given، حطيت رقم 7 ورقم 8 وصرت اعمل divisions and so on حتى استنتجت ال formula. So خليني اكتب الارقام من 1 ل 10 هن 1 2 3 4 10. Okay، هول الارقام يلي انا بدي اجيب لهم square وال cube تبعونهم. Okay، so ال square بده يطلع 1 4 9 16 25 and so on، وال cube بده يطلع 1 8 27 and so on. Obviously هو بدي اعمل له calculation بال program، so انا مش رح اتعذب فكر فيهم، ولكن شو الشيء الوحيد اللي لازم انا استنتجه من اللي كتبته؟ الشيء اللي لازم استنتجه انه هون في عندي pattern، ونحن قايلين general formula، دايما بس شوف pattern 1 2 3 4 5 6 بيكون هيدا ال variable i of the loop for. يعني انا بس شوف pattern عم بستنتج دغري شغلتين، عم بستنتج انه انا عندي loop نوعها for، وعم بستنتج انه بدي استعمل ال variable i تبعها. Okay، so it's very clear. بدي اجيب بدي اعمل for loop، هدول كلهم شو صار اسمهم؟ I. بهالحالة هول اسمهم I times I. So خليني اكتب شوية افكار. هدول I، هدول هن I times I، وهدول شو هن؟ هدول I times I times I. So very very simple، بس علي اني اجيب ال i، هون كتبنا 1 should be I، فاذا بس علي اجيب ال i، من بعدين بعمل I times I و I times I times I. So this loop is very easy to do، لأنه هيدي for i equal 1 و i less than or equal to 10، لأنه هو بده ياني اخذ ال 10، ومن بعدين بعمل ال console.write line على هالأساس. So كتير كتير سهلة، خليني اكتبها دغري. So رح نعمل for loop for int i equals 1 i less than or equal ل 10. ليش عم حط less than or equal ل 10؟ لأنه أنا بعرف إنه بهال example بدي أوصل لل 10، وليش بلشت من ال 1؟ لأنه بهال example هو بده إياني بلش من ال 1. أكيد فيني أعملها على general formula، بس صراحة ال exercise كتير صغير وما بيستاهل، so حنعملها هيك. And i plus plus. Okay، شو بدنا نعمل بهال loop؟ Simply بدنا نجيب square i times i و i times i times i. فإذا رح نقول له console dot write line square of percent zero، I mean brace zero، يعني عم حط placeholder. Square of placeholder is another placeholder بده يكون رقمه 1 نقطتين. أول placeholder هو ال i والثاني هو i times i. Okay، برجع عم حط line تحته square of cube هالمرة، so this is cube of I is I times I times I. Okay، ومشان كل اثنين يكونوا لوحدهم رح اعمل هون enter من بعد ما نكون حطينا ال answers. You know, by the way، هون ما في داعي احط نقطتين، ما في شيء هون، ما انا حطيت هون النقطتين وال space، so this is wrong. هون ما في نقطتين وال space، and therefore here رح احط enter. فاذا انا كتبت شيء هون، هالشيء هون رح اعيده 10 مرات. شو هو هالشيء؟ هو I times I و I times I times I. Since I عم تتغير كل مرة، كل مرة هون عندي جواب جديد لل i's. رح اعمل له run تشوف كيف بيطلع. Okay, so it's very nice. Square of 1 is 1, cube of 1 is 1. 2 4 2 8 3 9 3 27 and so on. فإذا نشتغل ال square وال cube لكل شي فيه أرقام من 1 ل10. Okay، very very simple. طبعا إذا بدي أنا كان فيني أحطهم كلهم على سطر واحد، بقصد إنه كان فيني أعملهم كلهم ب one write line statement. قبل ما أعمل هيدا الشيء رح أخبي لكم copy من هيدي حتى تضل عندكم قبل ما أكون صغرتها. واكيد بدي اذكركم دائما فيكم تعملوا download لل programs اللي بنكتبهم من my website www.antf.net. So رح نحطهم على line واحد، يعني بدي شيل هولي من هون، اعمل لهم cut، وبدي اجي لهون قل له backslash n واعمل لهم paste. Okay، ويعني بدي شيل هدول من هون، اعمل لهم cut، وبدي اجي لهون اعمل لهم paste. Okay، ومشان الارقام هيدي لازم تصير 2 وهيدي لازم تصير 3. بس اذا بنطلع صراحة the square of the cube of هيدي وهي هي نفس الرقم، so ماني مضطر افتح وحدة جديدة. so حقول 0 ب 0 وهيدي 1 ب 2. فاذا هيدي ال zero، هيدي ال1 هي رح محيها، وهيدي كلها ال2. so 0 1 2 0 بحطها بمحلين 1 و 2. In that case هي ما عاد لازمة، صار فيني شيلها. In that case صارت هيدي ال for loop عندها 1 statement بقلبها، فإذا ما في داعي افتح لها body، so فيني شيل هول، وصار ال program كلياته 1 line. إذا هلا بعمل run بيعطي نفس الجواب، so اشتغل 100% صح. فإذا أنا هون ما غيرت شيء، بس غيرت طريقة الكتابة. Okay، هيك بصير أصغر شكله. لكمان رح أعمل له save، فيكم تجيبوه من antf.net.